ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تقهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله ما شاء الله سبحان الله. شكرا. الحمد لله. جزاكم الله خيرا. الشيخ ياسر عبد السلام